انت كنت عايش في ليبيا؟ والله قعدت في ليبيا 4 سنين شغال في النقاشه بنقول عليها في مصر يعني. الشغل في ليبيا كان حلو؟ الليبيين فكمعامله مفيش يا ام ارحمين. الليبيين ناس محترمه يا عم وبيتعاملوا معاك باحسن معامله. لا الليبيين مفيش احترام. لا انت بتتكلم عن الناس اللي بتهرب ولا الليبيين اهل البلد نفسهم؟ لا في من اهل البلد برضه. انا كصنايعي في ليبيا انا اتكلت في فلوس وحسب الله ونعم الوكيل قدام الكاميرا. فاي واحد كل عرق واحد في ليبيا حسب الله ونعم الوكيل، وبقولها من قلبي قسما بالله قدام ربنا. نصب عليك ازاي بقى؟ احكي لي. طب بينصب في 4000 دينار واللي ينصب في 3 كده. ازاي بينصبوا عليك ازاي؟ البيت بيقولوا عليه في مصر في ليبيا حوش. تخش الشغل اللي حوش بعد ما تخلص وليك 8000 ليك 9000. بعد ما تخلص الحوش يقول لك بره نيه، الفاظ وحشه يعني مالكش حاجه، مالكش فلوس عندي. هو فكطبعه وهو عايز ما يدينيش فلوس. كذا واحد مصري هم بيعاملونا معامله غير انسانيه خالص. في ناس عايشه في ليبيا هناك وبيقول لك ان العيشه هناك حلوه. هي ليبيا فيها ناس حلوه، كل حته فيها الحلو وفيها الوحش، وانا حظي وقعني في الوحش. كاليبيين بيعذبونا، كانوا بيدخلوا علينا الغرف ياخدوا منا فلوسنا ويثبتونا بالكلاشه اللي هي السلاح. عشان كده سبتها بقى. عشان كده سبتها. بس اقول لك على حاجه، طريق البحر ده قسما بالله موت. احنا اللي الشيش اللي الميه الازايز اللي كنا بنشرب فيها كنا بنفضيها في الميه، وكنا بننزح من المركب اللي احنا راكبينها ونفضي في البحر. في حد واقف معاك هنا؟ في واحد ابن حلال وقف معايا هنا، قريبي هو مش قريبي، بس يمكن اللي عملوا معايا اكتر من قريبي عملوا معايا.